انت؟ ليش هيك عم تحكي معي ولك عبود؟ لانه مثلك مثله. مثلي مثل مين؟ مثلك مثل الزعيم ونوري وابو احمد وفلان وعلتان، وكلاتكم تمرجلتوا وسلمتوني للفرنساوي بايدكم. ايه نعم، لانك انت كنت مذنب، والمذنب لازم ياخذ عقابه. اسمع مختار، اسمع منيح، محسوبة انحبس 10 سنين ظلم. ليش مو انت اللي قتلته لابو خالد الفكاني؟ مو انا اللي بقتل ابن حارتي مختار، مو انا منوب. صحيح كان في مشكلة صغيرة بيني وبين ابو خالد الفاكهاني، بس انا ما بقتل ابن حارتي. ايوه انت بتعرفني منيح اني كنت زقرت ومعدل وما بعمل هيك شغلات منوب. بس الله وكيلك يا مختار، ال season علمني شغلات كثير، علمني لا اكون لا زقرت ولا معدل. وبعون الباري مختار، كل يوم بالحارة في مشكلة إذا لك مصلحة. واللي عجبه يا أهلا وسهلا، اللي ما عجبه ليك كان في حيط بالحارة مختار، نقي له حيط مرتب ينطح راسه فيه. أنا هلأ رايح لعند الزعيم أبو شكري، لو ما كنت مستعجل كنت علمتك شلون تحكي معي بأدب أكثر من هيك. لا تأخذني مختار، الله يستر على عرضك، نسيت إنك أنت ابن 9 ونحن أولاد 5، ليش شو بتفرق عنا دخلها؟ شو بتقصد ولا؟ والله مثل ما بدك تفهم افهم مختار. أنا مو جاي على حارة اللوز مشان أعمل مشاكل، بس خليني ألمحك برات الحارة، لأنه عيب علي مد إيدي عليك بحارتك. والله أدفعكم 8 سنين ال season، والله لدوقكم المر مثل ما دوقتوني إياه. وأنا عبود الشامي.